الا مازال ما طاح الظلام غادي نمشيو نصور لكم الدجاج. الدجاج الفيومي، كاين الفيومي وكاين الصراحة البلدي. الصراحة هاد العجاج هذا ما خلا قرنيفه. هذا هو الدواء اللي كيستعملوا للقرنيف، راه هو كيعمروا هاد ال citerne هذا بالماء وكيخلطوه بالدواء، كيديروا ليه هاد الدواء وكيجيبوا الموتور باش كيطلعوا الماء صافي كيداويو. هذا مسكين راه يلا دارو ولكن ما خلاش البرد. كاين العجاج تقريبا شي سيمانه ديال العجاج، يا ربي تلطف بينا وصافي. هنا داروا الفصه، كاينه هنا الفصه وكيعمروا هاد ال citerne هادي بالماء باش يسقيوها، باش يجيهم باش دغيا تطلع. الصراحة هنا ما فيهش، فيه الدواور ولكن كتكون كل بلاصة فيها دار، كل بلاصة فيها دار، كل بلاصة فيها دار، ما كاينش دوار مجموعين فيهم الطيور، حيت الناس الاغلبية ديالهم كلشي كاين في المدينة، قليل اللي كيجلس هنا، اللي عنده شي جنان ولا اللي عنده شي بهيمات كيجلس كيقبلهم في البلاد، والاغلبيه كيكون في المدينة، كلشي دابا رحل للمدينة. وبالخصوص انا ملي جات هاد الحشرة القرموزيه ملي ضربت ليهم هذا الهندية صافي كلشي مشى. ولكن عاوتاني دابا ملي طلع الثمن ديال كناري دخلوا عاوتاني دابا كيزرعوا القرنيف، كيغرسوه وكيداويوه. المهم كاين شوية الرواج واخا هكاك ماشي بحال دابا دوك البلايص لهيه راه فيه الطيور وفيه كل واحد والجنان ديالو. المهم غادي نخليكم مع الفيديو، كنتمنى يعجبكم وما تنساوش لايك واشتراك، وشكرا على المتابعة. مرحبا.